الثالث بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك سيدي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. بدران من بيت النبوة بدران من بيت النبوة أشرقا كالفرقدين بجنح ليل كالفرقدين بجنح ليل مكثا بقعر السجون عاما كاملا فقسى ولم يعطي ولم يترحم رقت لحالهما العجوز وأفردت بيت لكي تأوي
بتكتم يا من بالبواج تريد توف حسين وعياله ابكي المسلم المظلوم وابكي المحنة أطفاله يا من هجمت عليه الخيل لما هجمت عليه الخيل هامت من مبان حسين لعد مسلم اولاد اثنين عليها الطير من يخطف تتريب من خياله يا بقامت بالظلام السير لو صار الصبح تشمين مريبة وخايفة من الناس ومن الخوف متأمن لما وصلت الكوفة وظنت للأمان السير والله ذباها بسجن مظلم أو عين عليه خلاه يا بقامت تعبد الباري بهذاك السجن ليل نهار عليها الشمر ما تدري أو لا تدري بهالهصار يا مؤمنون قامت تنشب السجان تقل تعرف داحي البيبان والله تراه المرتضى جدنا واحنا المسلم شبال لما سمع طرواهم قام على الوجه يلطوف قالوا عذر يصير من مسلم والله مصيبة قرم مصيبة الصدع الأجبار يا ومن قبل المشي بالشيء تملهم والله كرام النفس روح يا ابو ما تملهم وعلى الفرقه نصبنا ما تملهم يا انا شبيد على الزمان الماتم لهم والله بس ديارهم ظلت خليل يا بس ديارهم ظلت وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة لله.
المتقين. قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب لرسول الله صلى الله عليه وآله قال إني أراك لتحب عقيلا. قال إني لأحبه حبا له وحبا لحب أبي طالب، وإن ولده لمقتول في محبة ولدك، فتدمع عليه عيون المؤمنين وتبكي عليه الملائكة المقربون. ثم بكى صلى الله عليه وآله وقال إلى الله أشكو ما تلقى عترتي من بعدي. هدية وكرامة لمقام سيدنا ومولانا بقية الله في أرضه، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعمر دياركم وقلوبكم بذكر أهل البيت، يمن على مرضاكم بالصحة وتمام العافية، على حوائجكم بالقضاء. كما نسأله وندعوه أن يمن على حشدنا وقواتنا بالنصر والسداد، الحفظ والأمان. بركة لجمعكم هذا طيب، وعطروا مجلسكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. في هذه الليلة وبطلب من الأخوة السادة الأجلاء، كان بإمكاننا أن نتحدث عن زيد بن علي بن الحسين، ولكن إن شاء الله إن استطعنا في هذه الليلة أن ولو فرد نبذة صغيرة أو رواية لزيد صلوات الله عليه، وإن لم نستطع غدا إن شاء الله. في هذه الليلة نحاول أن نرسم صورة من أعظم الصور التي تتجسد في مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه. لأن اليوم المجتمع أو عامة الناس تعرف أن مسلم ابن عقيل كأنما شخصية صنعها الحسين فقط في أحداث الطف، يعني من باب آخر أو بتعبير آخر كأنما شخصية عرفت فقط في الكوفة ولا لها وجود أصلا قبل الحسين أو في زمن علي صلوات الله عليه. هذا وأضيف عليه أن مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه من خلال النصوص التي وردت عن المعصوم نعرف أن مسلم ابن عقيل شخصية من شخصيات المسلمين وشخصية من شخصيات الصحابة، بغض النظر عن المذهب السني وكيف يحدد موقف الصحابة، أن هم يقولون بمجرد ما يولد الإنسان في زمن رسول الله هذا يعتبر صحابي. هسه شاف النبي ما شافه، أول ساعة من ولادته وانتقل النبي صلى الله عليه وآله إلى الرفيق الأعلى، هذا يعتبر صحابي. أما نحن كشيعة
موقفنا من الصحابة موقف ثابت، أن الصحابي من سمع الحديث عن النبي ومن شهد النبي ومن طبق كل شيء أمر به النبي صلى الله عليه وآله في حياته ومماته. يعني كعمار بن ياسر نقول هذا صحابي شنو تابع، يقف أمام أبي موسى الأشعري عمار بن ياسر، يوم اللي أبو موسى تعرفون أنه الإمام الحسن المجتبى يحفز الناس يستنفر الناس، وأبا موسى الأشعري يقولهم سمعت النبي يقول بأن هناك فتنة أو ستكون فتنة، يضع هذه السين للمستقبلية، بأن الواقف أو النائم خير من الواقف والواقف خير من القاعد إلى آخره. لاحظوا موقف عمار بن ياسر وكيف يثبت أنه صحابي جليل تابع على خطى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال هذا كلام لك إن صدقت بكلامك، إذا أنت كن الصادق بكلامك والنبي يقول ستكون هنالك فتنة فهذا كلام إلك، فأنت تنحى ودع الحسن المجتبى يتكلم مع الناس. يقول فصاح به الإمام الحسن المجتبى روحي له الفداء، قال له انزل لا أم لك، انزل من على منبرنا. شوف هاي انزل من على منبرنا، وهذه إشارة الإمام الحسن ينطيها للمجتمع، أن كل واحد تشوفونه يسيء للمذهب لعامة الناس، يجرح بمشاعر الناس، يسب يشتم يقول كلام لا يرضي الله عز وجل، واجب المجتمع أن ينزل من على المنبر. لاحظوا أخوان، واجب المجتمع أن ينزل من على المنبر. الروادع الاجتماعية كون تشتغل، ولذلك شوفوا الإمام زين العابدين صلوات الله عليه يضع المعايير الأولى والخطوات الثابتة والأهداف الحقيقية لمنبر الحسين. هسه كرسي حديد خشب طابوق بناء ينطي القيم الثابتة للمنبر. سوف أرتقي الأعواد وأقول لله كلام فيه رضا، ولهؤلاء الناس شنو خير وثواب. احنا اليوم في حالة إعداد إخوة. فمسلم ابن عقيل صلوات الله عليه يوم اللي نقرأ الروايات نجد أن أول رواية افتتحت بها صدر المجلس. اليوم احنا نجي إلى المجتمع كمجتمع، النبي صلى الله عليه وآله يسأله علي بن أبي طالب يقول له يا رسول الله إني أراك أو أشوفك تحب عقيل، فشنو هذا الحب؟ قال له إني لأحبه حبين، حبا له وحبا لحب أبي طالب له، وينطي المستقبلية بالأحداث، وإن ولده لمقتول في محبة ولدك، تدمع عليه عيون المؤمنين وتبكي عليه الملائكة المقربون. احنا اليوم كمجتمع من الصعوبة أن أنت تهيئ لك شخص بالمقابل يحبك في كل الجهات. شو راد لك وقت؟ هذا احنا كأوساطنا كمجتمعاتنا كطبائعنا الاجتماعية. وحتى إن وجدت شخصا يحبك قد في قضية واحدة كقلوبنا احنا، مرة نخطأ مرة نذنب مرة نسهو مرة نغفل وهكذا، لكن أنت تعال تحول بهذا العنوان وانظر إلى قلب رسول الله صلى الله عليه وآله. مو من السهولة أن يجي رجل أو تجي شخصية تجعل مكانة حبها في قلب رسول الله صلى الله عليه وآله، إلا أن يكون شنو الشخص ذو مؤهلات. فيوم اللي يقول له يا علي إني لأحبه حبين، إذن هذا راح يدلل شنو؟ يدلل على أن عقيل شخصية وشخصية معروفة ومن زعماء العرب. وعقيل الروايات تقول أنه كان يفرش له بساط
بمسجد رسول الله يعلم المجتمع قيم القبيلة وقيم العشيرة. أنت لا تقيس اليوم العشيرة على كم واحد مخربط يجل السامع. اكو عندنا هواي مخربطين اليوم طلعوا طق لك العقال والشاسب والقاط وقال لك انا شيخ. مو تمام؟ لم لك 5 6 وقال لك شيخ انا. عمي علي صلوات الله عليه يقول انما الشيخ شيخ بعقله، لا بالقاط ولا بالشاسب ولا بالعقال. هنا شو نقول؟ نقول قضيه مبدا، والمبدا شنو؟ انت تعال صغر المبدا وتنزل به لواقعك الاجتماعي، ايش يطلع؟ نقول له هذا صاحب حظ وبخت. تمام ولا مو تمام؟ فكانت العشيره شنو؟ الها فرد مبدئيه بذاك الوقت، او حتى في اوقات ايام احنا اوقاتنا ايام شبابنا كان الها فرد مبدا، او لا تجي انت تقيس على كم واحد الان. بالعكس ان الامام امير المؤمنين صلوات الله عليه يحفز هذا الجانب، يقول بني حسن ان العشيره هي جناح الانسان الذي يطير بهما، واعلم انك اذا قبضت منهم على يد فانهم يقبضون منك الايادي. تجي تساندهم بالحق، مو على طيره انت تروح تدق الوادم وتروع الاطفال، او على راجدي وعلى دهس وعلى ما ادري ايش وعلى 2 مخابيل ويتعاركون وتدق العالم انت وتروع الاطفال. لا، هذه مو رجوله. ليست الرجوله بمن يحمل السلاح والسيف، وانما الرجوله شنو؟ من تكمن فيه مواصفات او صفات العفو. بيت ابو محمد طرحنا موضوع، قلنا الامام زين العابدين صلوات الله عليه يدعو الله عز وجل، وحده من مناجاته شي يقول؟ وانت الذي سميت نفسك بالعفو فاعفو عني. لاحظ، اليوم يجي واحد، انتم الان تتصورون زين العابدين اخطا في حق الله سبحانه وتعالى؟ لا حاشا. او علي صلوات الله عليه؟ حاشا له. ولكن يريد يعلم الانسان شنو؟ مبدأ العفو. قلت ليلة امس الامام خلق من مجتمع من قلوب قاسية الى قلوب شنو؟ تمتلئ الرحمة، العطف، الاحسان. عندما تذبح الكبش اكو قلوب رحيمة تجاهه، عندما تشرب الماء تذكر الحسين، عندما تأكل تذكر الحسين، عندما تنام تذكر الحسين. فرق بين يجيبون لك اليوم 2، واحد عنده ذكر الحسين 60 يوم، أو واحد عنده ذكر الحسين 360 يوم. يعني مثل الفصول المدرسية الآن، واحد ناجح بدرسين وبقية الدروس كلهن فاشل بيهن، تمام؟ وواحد لا، تلقاه سنة على سنة بدرجة شنو؟ ممتاز أو جيد جدا، وبالنتيجة شو يطلع؟ إعفاء. فما درس الحسين من جانب واحد، لا، درس الحسين من جميع الجوانب. 360 يوم هو ويا الحسين متعايش، في طعامه، في شرابه، في عمله، في كل شيء. الإمام هكذا مجتمع خلق في ذلك الوقت. فهنا عقيل صلوات الله عليه شخصية زعيمة من زعماء العرب. إخوان، بعد نتحول إلى واقع مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه. وكيف لا يكون مسلم ابن عقيل بهذه المواصفات وهو الذي وقف الحسين وقال بحقه إني أرسلت إليكم أخي. هسه من يا مبدئية هاي أخي، من مبدئية القرآن إنما المؤمنون شنو؟ أخوة. هسه هذا شيء يدلل على أن مسلم ابن عقيل مؤمن. ولذلك شوف الحسين ماذا قال؟ إني أرسلت إليكم أخي. بعد هنا راح يثبت وابن عمي وخليفتي وعمدتي وكبير آل بيتي وثقتي. الله، اليوم كل واحد يكون ثقة عند المرجع. هاي الناس كلها ثقة عند المرجع؟ لا، نعمة هاي، بخير احنا. قول تهنى، يقول ربيع حافي، مو؟ ولا ليش خصصوا لك المرجع؟ ايش خصص لك؟ قال أهل الخبرة والشهرة والشياعة. خطين عندك، ايش قد تلقاهم؟ 3 4 2 يزيدون.
فهنا موضع الثقة، خصوصا يا شباب ازرع ثقة نفسك بعدوك وبصديقك. ولذلك تشوفون أفضل شخصية بالوجود ومن بين الأنبياء هي شخصية محمد بن عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. النبي صلى الله عليه وآله شخصية نجحت في المجتمع وطبق هذا المشروع، مشروع إنجاح الشخصية المؤمنة الإسلامية. تعرف ليش؟ لأن زرع ثقة نفسه بعدوه وبصديقه. العدو ألد أعداء رسول الله لا يسمحون بالمقابل لزيد من الناس أن يتكلم على النبي بسوء. ليش؟ زرع قضيتين، قضية الصدق وقضية الأمانة. اثنيناتهم ذني شنو؟ يخلن يعيدن الروحية والحياة للمجتمع أخوان. فمسلم ابن عقيل نوصل شنو؟ وثقتي بعد ليحكم فيكم بكتاب الله وبسنة جدي رسول الله. أرجوكم يا أخوان، اللي يحكم المعصوم يقول اللي يحكم بكتاب الله عز وجل وبسنة النبي، هذا أي درجة من العلم حامل؟ درجة عليا. ولذلك شوفوا مقامات الزيارة من أفضل السمات اللي ينطيها الصادق أبو عبد الله. التفتوا يا شباب، اليوم فرق من أجي أقول لك سلام عليكم، أو فرق من أقول لك زيد من الناس يسلم عليك. بيها فرق مو؟ شخصيتين يا شباب من توقف على أعتاب أبوابها تلقى الزيارة زيارة الصادق أبو عبد الله مختلفة. شخصية العباس ومسلم ابن عقيل، اثنيناتهم الصادق أبو عبد الله شو يقولهم؟ سلام الله وملائكته وأنبياءه ورسله. شنو هاي الصفة؟ ليش ما يقول السلام عليكم أو السلام عليك؟ ليش يقولهم سلام الله وملائكته وأنبياءه ورسله؟ تعرف شنو المعنى؟ المعنى أن الصادق جاي يقولهم مو أنا الذي أسلم عليكم، الله يحمل سلامه إليكم. شوف المعنى أخوان، أن الله يسلم عليك. شخصيتين من بين فضاء أهل البيت صلوات الله عليهم وسماء أهل البيت تفردوا بالعطاء، أبو الفضل صلوات الله عليه ومسلم ابن عقيل. الله، وهذا بنص كلام المعصوم. ورجعوا لموارد الزيارة وتفاصيل الزيارة إخوان. بعد السلام عليك أيها العبد الصالح. زين، مقام العبودية مقام خاص بالأنبياء. ولذلك شوفوا المفردة اللي احنا نقف عندها ونستدل بها على أن النبي أفضل الأنبياء من الأولين والآخرين. هنا يجي واحد يقول شنو النبي أفضل؟ هو كلهم أنبياء. أو ليش مثلا تقولون علي هو نفس رسول الله؟ ليش؟ هو القرآن يقول، القرآن يقول فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم، نساءنا ونساء، أنفسنا وأنفسكم. هو ليش ما اجى الخطاب بهالصيغة؟ فقل تعالوا ندعو أبناءكم ونساءكم وأنفسكم. ليش يأكد؟ هذه التأكيدية بالقرآن موجودة. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. هو ليش ما يقول وأطيعوا الله والرسول؟ شوف هاي مبدأ التأكيدية بالقرآن مطلوب إخواني، قفوا عنده. هنا يقول أن هذه النفس هي نفس واحدة. فهنا لما نجي يقول ليش النبي أفضل الأنبياء، هنا نستدل بهذا. هو من بين أدلة هنا في الصلاة شو نقول؟ في التشهد الأوسط ولا التشهد الأخير؟ شو نقول اليوم لما أنا أصلي جماعة؟ هذا سؤال ويفيدنا في بعض المطالب في الزيارة. أنا أصلي هنا جماعة وفي التشهد الأخير أقول أشهد أن محمدا رسوله وعبده، تصح الصلاة لو تبطل؟ تبطل مو؟
والبقية شو تقولون؟ شباب شو تقولون؟ صوت عالي. تبطل رحم الله. ليش تبطل؟ هو هن نفسهن انه هو نفسه. انا هم ذكرت العبودية وهم ذكرت الرسالة. فهنا شو يقول؟ التشريع يقول ما لم تثبت له العبودية أولا لم تثبت له الرسالة. اخوان يعني هنا شو نقول؟ أشهد أن محمدان شنو؟ عبده ورسوله. ايش راح تصير؟ صح الصلاة. ليش؟ لأن عندنا التقديم والتأخير يبطل، الزيادة والنقيصة يبطل بالصلاة. فهنا مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه أعطي هذه الخصوصية بأنه عبد صالح علما لله ولرسوله ولأمير المؤمنين وللحسن والحسين. بإمكانك أنت اليوم كشاب تروض نفسك، تأهل نفسك، تصير شنو؟ عبدا مؤمنا لله سبحانه وتعالى. وهذا بحديث قدسي ودائما أنا أذكره على المنبر، دائما أذكره. يقول النبي صلى الله عليه وآله حدثني الله سبحانه وتعالى، يعني حديث قدسي. يقول الله تبارك وتعالى ما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. هسه شنو النوافل؟ شباب مو صلاة الغفيلة، لا، الغفيلة جزء من النافلة. النافلة الإمام الصادق يقول سميت نافلة لأنها عمل يتقرب به الإنسان إلى الله سبحانه وتعالى. هسه شنو هذا العمل؟ يقول قضية السلام عليكم. من تجي تقول للواحد السلام عليكم كون أنت ترد شنو؟ بما أصل هذه الكلمة من رد السلام، تقول له وعليك السلام ورحمة الله. مو تقول له هلا وعيوني، ما شكل؟ اليوم عندنا هالشكل. من تريد تشتري لك حاجة من الأسواق لا تطلع من بيتك وأنت عاري. هاي الكيمونة والبرمودة هاي يكون أنت تخجل من نفسك. هسه البارحة قلت لك عن أبو ذر، عن هذا المؤمن يكتب السلام على جندب ابن جنادة أبو ذر الغفاري إني أطلب منك أن تأذن لي بالدخول عليك. دق الباب، فتح الباب أبو ذر، قال له عم أبو ذر موجود؟ قال لا أنا أبو ذر. شو تريد؟ قال له أريدك منك تطرفني. الطرفة أي شنو؟ تعلمني. صوت اللي بالخارج جزاكم الله خير اقطعوه. قال له علمك اثنين، شنو هن؟ قال له العلم وإياك أن تسيء إلى نفسك. ليش شلون تسيء نفسك؟ قال له عندما تسيء إلى نفسك فإنك تعصي الله سبحانه وتعالى. فمن تطلع للشارع كون أنت شنو؟ محجب. هو الحجاب مو بس للمرأة، لا للرجل أيضا، أن يكون شنو؟ محترما خلوقا. هذه الأشياء اللي تكمن في الضوابط الإخلاقية كون أنت شنو؟ مواظب عليها. بعد كون أنت كرب أسرة، أنك تراجع أولادك وتحاسبهم من ولد وبنت. قضية اللبس، المأكل، المشرب، خصوصا طلبة وطالبات الجامعة، أن يكون الأبو يراجع أولاده، لأن الأبو مثل الربان. فهنا أن الولي أو العبد الصالح مجموعة مؤهلات: زيارة المريض عمل نافلة، زيارة الإخوان بالمعروف نافلة، صحبة الأخيار الطيبين شنو؟ هذا عمل نافلة تقرب به الله عز وجل. ليش؟ لأن نص المعصوم. أنتم بعد في مستقبلية عمركم كون اللا صادق المنحرف، ولا تعوف المنحرف. نقطة، شوفوا هاي صعبة على الشباب. لا تعوف المنحرف ولا الصادقة، بس أنت بسلوكك، بأخلاقك، بعملك، بطيبتك، بكل ما عندك بدينك، أنت تأثر بهذا السلوك شنو؟ على هذا المنحرف.
ولذلك شوفوا هاي ظاهرة التأثر الجماعي موجودة كما نهوت عنها ليلة أمس. ظاهرة التأثر موجودة اليوم. أغلب المجتمعات وأغلب الشباب من يجي يلبس له فرد موديل ما عرفوا ليش يلبسه، بس يشوف المجتمع لبسه. الله يوفق بعض الإخوان من السويد من ستوكهولم، كنت أمشي وياه في بغداد، شاف اثنين شباب لابسين فرد هذا شلون نقول تيشيرت او فالين عليها كتابه انجليزيه، حتى من تشتري لك هذا يسمونه الماركه. اخواني عربوا هاي الكلمه الانجليزيه، عربوها. من تعربها وتعرف معناها يلا تلبسها. هذا الشخص الله يحفظه الله يذكره بالخير ضحك. قلت له حجي ليش تضحك؟ قال لي ذول اثنين شوفهم. قلت له ايش بيهم؟ قال ذول لابسين هاي التيشيرت عليها كتابه انجليزيه. قلت له ايش بيه كتابه؟ قال الاول معنى هاي العباره الانجليزيه انا بنت جميله ومن اعجب بي فليلحقني للبيت. الله. والكلمه الثانيه حجي، قال الكلمه الثانيه مكتوب انا كلب جميل اشتريني. عم وين احنا عايشين بيا زمان؟ شباب لا تخرب نفسك بيدك. أفضل بناء تبنيه بحياتك ابني حياتك على الدين أو على حب الحسين. ليش؟ لأن حب الحسين والله وبالله وتالله حب ما من بعد حب. إذا عرفت شلون تحب الحسين هم مو حبه قبل، لا تعرف أن مضامين الحب أو قيم الحب لا تعرف تطلع على الواقع الديني، الله يفتح لك آفاق بعد. ومن تخدم الحسين مو خدمة ظاهرية، لا خليها خدمة بالعمق. من تروح الطب لحضرة علي بن أبي طالب، الطب من جهة باب الحويش حفظوها. من الطب تباوع بوحدة من الإيوانات، العلماء تنقصهم الخدمة الحسينية تحت هذا العنوان قبر المرجع الأعلى الشيخ محمد طه نجف. حفظتوا؟ شيخ محمد طه نجف مرجع تقليد. شوف سيرة علمائنا الأعلام الأفاضل. والشيخ محمد طه نجف ظهر بوقت الدولة العثمانية. بذاك اليوم يقول أنا خرجت من الدرس وصليت الظهر عند علي صلوات الله عليه في ضريحه، ورجعت للبيت أكل الشيء بسيط من الطعام ونزلت للسرداب نمت، وإذا أنا محمد طه نجف ميت. أهلي أولادي جماعتي طلابي كلهم يبكون، وأنا أحاكيهم وأقول لهم عمي ترى ما ميت. إلى جنبي فرد شخص يقول لي أنت ليس في هذا العالم، علاقتك بعد انتهت. يقول غسلوني كفنوني صلوا علي بصحن علي وصار تشييع حافل، خلوني في قبري. يقول 6 أيام أنا ما شفت هاي الأشياء اللي أنا أنقلها للمجتمع، مساءلة منكر ونكير أو ظلمة القبر، شو ذني ماكو. قلت معقولة؟ حفظوها. يقول في اليوم السابع وإذا جابوا جنازة الواحد حمال بسوق الحويش، هذا الحمال بسيط فقير. يقول أول ما وضعوه في قبره وأهالوا التراب عليه وإذا بنور أضاء في قبره. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول فنزلت هبطت الملائكة وأسمعهم واحد يقول للآخر فلنتزود من هذا الرجل.
قال شنو هذا الرجل حمال ويزودون من عنده، وانا مرجع صار لي 7 ايام مرمي باللحد باللغفه ما حد جايني. يقول واذا بي ارى شخص يحمل بيده قربه ويسقي هذا الحمال المي، سولف بجل فيه. الله يرحم الشيخ هذا الكربلائي يقول بيد المولى هي تجي. يقول اجيت الى بعد ملا محسن الكاشاني رحمه الله عليه الملقب بالفيض الكاشاني، يقول اكو تزاور للارواح المؤمنه. يقول ذهبت اليه قلت له عم انت شنو عملك بالحياه؟ انا اعرفك فلان ابن فلان ابن فلان من العشيره الفلانيه، وانت شغلك حمال وما عندك ذاك الدين اللي يستحق ان يقدمون لك بما رايت الان. شوفوا شباب، قلت لك افضل بناء تبنيه على الدين، على التقوى، على الاخلاق، احترام الاب، احترام الام، الاخ الكبير، احترام الناس، وتعرف شلون تحب الحسين وتخدم الحسين. حب مو ظاهري، احب الله من احب حسينا، اي والله احب الحسين. ادعى الشهر انا شنو له انحراف ما ادري ايش، او هاي الشهر شهر محرم ابشي الطم الله يغفر لي، لا هذا حكي يفيدك مو هذا الحكي. نبي يقول حسين مني وانا من حسين، احب الله من احب حسينا، حسين سبط من الاسباط. نرجع للشيخ محمد طه نجف، قال له يا شيخ محمد انا الله كرمني بهاي الكرامه لان عرفت شلون اخدم الحسين، خدمته انا نذرت نذر منذ ان كنت شاب ان اخدم الحسين بالمي. الله بسيط، لا بأبها ولا ما ادري ايش ولا كذا، نذرت عند تناك مال مي، هاي التناك مال مي اترس بيهن الحب اللي من عنده يفوتون زوار الحسين ويشربون المي، وبقيت على هذا عملي. قلت الله اذا وفقني انا ازيد، وان بقيت على حالي انا اترس هذا المي واذبه بالحب. وافاق شيخ محمد طه نجف ايش كتب؟ اعلن العلماء تنقصهم الخدمه الحسينيه، بقى شو يسوي؟ يخدم الحسين ان يملأ الكيزان، يملأ المي. فعرف شنو؟ عرف باب يخدم به، باب يدخل من عنده. فهذا الباب اللي تريد تخدم من عنده اخدم بصدق اخواني. ولذلك شوفوا يوم اللي مسلم صلوات الله عليه عرف مضامين خدمة الدين وخدمة الحسين، شوف الصادق ماذا يقول أبو عبد الله: أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة. يعني وقفت وكبرت؟ لا، يقول بموقف من مواقفك شنو؟ أنت جعلت الصلاة تستمر مقامة. فمن أقول الصادق المنحرف ولا تركه، أنت بأخلاقك بقيم بمبادئ شو يصير عندك؟ يصير عندك عملية شنو؟ ظاهرة التأثر الجماعي، تتأثر على صديقك. ولذلك شوفوا المجتمع المنحرف بذاك الوقت رغم الخطب ورغم الدين ورغم التقوى اللي دخل لمجتمع الكوفة، ولكن آلت إليه الأمور أن أولئك قوم استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أستجير بالله. وبالنتيجة تعال لموقف مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه، أنه لا يبقى عنده إلا شيخ كبير وصبي صغير. بني أين الناس تعرفون أنت؟ قال الذي كانوا معك أصبحوا اليوم عيون عليك، أهرب. وصل إلى هذه الدار، دار عالية البنيان لطوعة، كانت مملوكة للأشعث ابن قيس عليه اللعنة، بعدين اعتقها تزوجها أسيد الحضرمي فولدت له بلال أو هلال. أو تعال شوف أسرة آل عقيل،
الإمام زين العابدين يقول والله كل ما مررت على دور عقيل إلا وخنقتني العبرة. ليش؟ لأن كلهم أبيدوا، كلهم ضحوا بأنفسهم لأجل الدين، لأجل العقيدة. ويشرب الماء مسلم ابن عقيل صلوات الله عليه، قالت له انصرف من على باب داري يرحمك الله. قال أمة الله إني غريب، يقلها وعينه مستديرة، لا أهل عنده ولا عشيرة، أنا مسلم الفاجد نصير. قالت وسهوتا منك ومن عمك أمير المؤمنين، تفضل على الرحب والسعة. وبات تلك الليلة يتضرع إلى الله راكعا وساجدا إلى أن أصبح الصباح. جاء الطوعة وقفت على رأسه، قالت انهاض لفاك الجيش يا حيد، والله يردون يولونك يا صنديد، أنا أريدك مراجل عمك تعيد أو تخلي جثثها تارسل بيك. قال لا عليك ناوليني لامة حربي، يقلها تشجعيني وبعم حيدر تذكريني، والله ما دام صمصام العزيم والله للفجمع اللي يجيني. نعم يا مؤمنون خريت وهو يقاتل قتال الأبطال، وطوعه من خلف مسلم ابن عقيل. حقيقة المرأة مؤمنة شجاعة، صاحت يا مسلم يا عظامها خجلتي بي وانا حرمة وغريبة ما اقدر احمي، لو يخلوني كان ضيق قلبي واخلي، ان كان سلمت من قيدهم سلم على حسن. قالها يا طاعة اليوم ما تحصل سلامة، أوصيت كان بهالبلد طبة ويتام، قولي ترى مسلم يبلغكم سلامة، واجرج على الله والنبي سيد الكون. قال يا طوعة سوف تدخل عائلة الحسين وفي ركبها ابنتي حميد، بلغيها عن السلام. وهذه العلوية فقدت أباها، ولذلك يقول الرواة لما أجلسها الحسين في حجره أخذ يمسح على رأسها،
تقول له يا عمي أرض الخطر بالله من تطوفه. الله يرحم شيخ محمد سعيد المنصوري. تقول له يا عمي أرض الخطر بالله من تطوفه، بدياركم والله بدياركم مروا الكوفة. ليش؟ تقول له يا عمي مروا على الوالد نشوفه، نهيل الثرى ونلزم جفوفه. تريد أبوها عزيز الأبو. انتظرت حميدة إلى أن دخلت إلى الكوفة، وتجي طوعة، هذه مرأة مؤمنة وقور، توقف على رأس الحوراء زينب وهي تقول من كن زينب. زينب ترفع رأسها تقول أنا زينب اللي يحجون عن الحين، اللي يحجون عن الحين، لا عباس يضال ولا حسين. أنا زينب أيتها المرأة من أنت؟ تقول أنا من بيتكم، أنا من بيتكم، ما أنا غريبة. يا وانا بعين شفت اول مصيبه، يا بنت حيدر مصايبكم عجيبه. انت تقولين انا من بيتكم، من انت؟ قالت لها انا طوعه. هاي العلويه سمعت بذكر ابيها مسلم، جلست الى جنب عمتها زينب تقول يا طوعه يا طوعه اشحال ابويا بيوم شفتي. وين الفاقدين ابا مع طفله مسلم حميده؟ تقول يا طوعه اشحال ابويا بيوم شفتي. والله شفتي ابوي وخيمته وانشد عليه. تقول يا طوعه شلون حاله؟ قل لي يا طوعه على الجراله. تقول هلو تنجدين لو تنجدين، دارت عليه القوم صوبه. انتخب عباس رد وصاح يعسي. هاجت بها الأحزان، تذكرت أشواقها لأبيها، تقول ويا الأبو ويا الأبو يا معلى الليالي، والله الليالي عزيز وفرقته تصعب الوالي. أبيات الدعاء تقول أبوي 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 وربيت سنين وياه، يا أبويا وياه أنا شلون أتحمل غيبته وفرقه.